واش الحباب مرة اخرى، فكيف كتشوفوا الفان هذه كانوا خدموها في امازون تقريبا واحد ما كاملاش شهرين ولا 3 شهور، يعني ضرب لها مازال جديده. فكيف كتشوفوا هاد ال shelves هادو كاملين هنا، الناس اللي كيخدموا في امازون في الديليفري تيكون عندهم هادو هما. فدابا هنا فين غادي تبدا الخدمة ديال بصح، هنا فين غتولي بزاف د الحوايج زوينين اللي غنخليهم، منهم اللي هاد الباب هذا زوين انه تقدر غير تبلاصي، كتسد الباب ندير له ساقطه مخير ساهل بلا ما نبقى نخرج من الباب من اللي ولا شي ليه، خصوصا كنت شي زنقات مزيرين. ال plan الاخر هو انه غادي نحيد هادو هما، هادو زوينين كيعاونوا، ولكن فاش كتدخل ال construction يعني البناء وداك العالم خاصك بزاف les étagères و l'espace. فداك الشيء علاش غادي نحيد هادو هما كاملين، غادي نبني shelves، غادي نبني بالخشب داك الشيء ويكونوا بالبلايص ديالهم بالمجوره بداك الشيء. غتكون واحد الطبيله هنا، حتى هادي باينة غتحيد لانه خاصني نحيدها باش ما تبقاش شاده l'espace، و لان ديال extend فتبارك الله راه تهز جميع انواع السلعات وجميع اللي بغيتي. ف الحمد لله الفان مازال لا جديدة نقية، من غير انها فيها الخبيشات وفي الجناب شي لعيبات اللي ضروري اي واحد تيكون خدام في هذا النوع ديال امازون ولا فيديكس ما كيحاولش في الشجر مثلا فاش كيبغي يبلاصي باش ينزل يعطي شي كارطون شي لعبه كيبقى يخبش داكشي، ولكن داكشي ماشي مشكل لانه العوال انه ان شاء الله غادي بحال قلتي غادي ندير سميتو ديك اللوغويات ديال الخدمة ديال الشركة les appels ديك العالم كامل، يعني غادي تغطي كلشي. داكشي علاش واصلا فاش كتشري شي حاجة بحال هادي باش تخدم في هادشي ديال البني ولا ال plombier ولا l'électricien ولا شي لعبه راه ضروري غتمرمد غتوسخ. فداكشي علاش اللي كيهمو تكون الطوموبيله حنينه ونقيه ما ضرباش المايلات وداكشي. الاخرى اللي عجبتني اصلا هما عندهم هاد اللعيبة ديال step فين كتوقف هنايا، وكاينه حتى من ليها كتشوفوا في step راه هي، يعني شنو كتجي كتحل الباب بحال هكا بحال هكا سير دخل. والحاجة اللي زاد واعرة هو انه انا طويل، انا راه فيا دابا شي متر و 84 واقيلا، راه طويل تبارك الله l'espace اللي كاين، يعني نقدر نبقى نتمشى بحال هكا شي بحال الفال الاخرى كنمشي كنبقى نحبو كتعذب.